السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عارفة سعر السمك المشوي بقى بكام النهاردة؟ هقولك في فيديو النهاردة ان شاء الله ازاي تشويه في البيت بكل سهولة، وهنعمله تتبيلة وخلطة تحفة وكأنك شارياه من اكبر محل سمك. والله يا حبايبي مفيش احلى من شوي السمك في البيت. بس قبل ما ابدأ ما تنسيش تشجعيني يا ست الكل وتحطي لايك للفيديو وتشتركي معايا في القناة لو لأول مرة بتشوفي قناتي، فضلا وليس أمرا. وتعالي نسمي الله ونصلي على رسول الله ونبتدي على طول في وصفتنا. أول حاجة هعمل تتبيلة السمك. في الكبة هفرم توم مع فلفل أخضر وأحمر، هفرمهم مع بعض فرمة ناعمة، وهضيف عليهم معلقة صغيرة مليانة من الكمون، الكزبرة الناشفة، البابريكا، معلقة كبيرة ملح، ومعلقة كبيرة خل، وعصير ليمون، وهقلبهم مع بعض. وهاخد معلقة كبيرة من التتبيلة دي في طبق على جنب. معايا هنا سمك بوري منضفاه وفتحت بطنه ونضفته وقصيته شوية من الديل، وبسيب القشور والزعانف بتاعته، وهتبله كويس جدا بالتتبيلة من الراس والبطن، وهسيبه لمدة 10 دقايق علشان يشرب من التتبيلة لحد لما اجهز الحشوة. هحضر الحشوة اللي هحشي بيها السمك. معايا هنا جزرة مبشورة، بصلاية كبيرة وطماطمياية وفلفلة خضرة متقطعين مكعبات صغيرة. هضيف عليهم معلقة كبيرة من تتبيلة السمك، وهحشي بيها بطن السمك بس مش هحشيه على الآخر. وباقي الحشوة هضيف عليها كوباية مية وباقي تتبيلة السمك، وهظبط الملح والكمون وعصير الليمون، ودي الدقة اللي هسقي بيها السمك بعد ما يتشوى. جميلة جدا ما شاء الله. وبكون محضرة هنا ردة ناعمة، هغطي السمك كويس جدا بالردة وهحطه على صينية الفرن. وانا حاطة على الصينية الاول ورقة زبدة، وهيدخل فرن ساخن مسبقا على اعلى درجة حرارة تحت الشواية لمدة 10 دقايق، وبعدين هقلبه على الناحية التانية. معايا هنا بتنجانة مشوية، ههرسها كويس جدا بالشوكة، وهضيف عليها ملح وكمون وبابريكا وكزبرة ناشفة ومعلقة صغيرة من الثوم المدقوق مع فلفل أحمر مع معلقة صغيرة من الطحينة وشوية زيت زيتون، وكده طبق سلطة بابا غنوج جاهز معايا. ياريت اللي وصل معايا لحد هنا ما ينساش يحط اللايك علشان هو اللي بيرفع معايا الفيديو فضلا وليس أمرا. وقطعت هنا طماطم وبصل أخضر وخيار وفلفل، هضيف عليهم معلقة التتبيلة اللي كنت خدتها من تتبيلة السمك مع شوية زيت، وكده عملت أحلى طبق سلطة. تعالوا نعمل رز أبيض جنب السمك المشوي. في حلة على النار هضيف فيها شوية زيت، وهشوح الأول كوبايتين من الرز المغسول والمنقوع لمدة ربع ساعة،
هغلفه كويس جدا بالمادة الدهنية مع معلقة صغيرة ملح، وهنزل بمعيار المية المغلية وهسيبه على نار عالية لحد لما يشرب المية، وبعدين ههدي النار وهسيبه يستوي براحته على نار هادية. نرجع تاني للسمك بعد ما اتشوى جميل جدا. هحطه في الدقة وهسيبه يشرب من الدقة شوية وهقدمه على طول في طبق التقديم. أكلة سمك جميلة جدا. شايفين السمك بعد ما اتشوى؟ حاجة كده ما شاء الله تبارك الرحمن يفتح النفس. أحلى من الجاهز مليون مرة. وقدمت معاه سلطة بابا غنوج والسلطة والرز الأبيض. يا رب الفيديو يكون عجبكم ونال رضاكم، وما تنسوش تحطوا اللايك بالله عليكم، واشوفكم على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.